بسم الله، دقيقة برك خونا، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. الله يبارك. 2 مترات، 2 مترات طول، الله يبارك ما شاء الله. تسمى هذا مربي عندك خونا؟ اه. ودوك تبيعوا ما يغيظكش هكذايا؟ واش نديرو؟ شفت كيفاش؟ اذا خوتي هدايا في السوري، الله يبارك. شوفوا يعني الودنين تاعو، يعني نقدروا نقولوا واحد 60 سنتيم، الله يبارك. هذا في الحر خونا؟ في الحر، الله يبارك. صورني معاه، صورني معاه. bien sûr، ماشي مشكل. هدايا السوري بالمناسبه، هاوليك الاخ، يعني صراحة خوتنا لهنايا في سوق الاربعاء نحييهم بالمناسبه، ça fait un grand plaisir. خونا عندك غير هذا ولا كاين سلعه في الدار؟ ولا كاين غير هدايا؟ يلا، وهذا شحال دار السومه تاعو خونا؟ مازال بعيد شويه. مازال. شحال دار؟ شحال تساوموا؟ 8 نطلقوا ان شاء الله. d'accord، 8 ملايين، راكم تشوف، الله يبارك. اذا شفت السلعة خويا. نعم خويا العزيز، واش راك؟ لاباس؟ السلعة الله يبارك صراحه. اليوتيوب تاعك من اف. بارك. انا منين جيتنا خونا؟ والله غير من اف. افلو؟ افلو تيزي ياك؟ لا، افلو الاغواط. الاغواط، الله يبارك. اذا خالتي راك وغلطنا تقريبا. عاودوا نطلعوه فقط يعني باش ندير لكم صوره. الله يبارك، شوفوا ما شاء الله خويا، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك خويا العزيز.